اما جيتي العرس سكينه. ما نعرفهاش. سكينة بنت سي مصطفى اللي خوها الجمعي اللي يبيع في القرع تاع الغاز، دارهم في الهبطه تاع الجبانه. ما نعرفهاش. ودار لاله زبيده اللي راجلها محمود اللي خدم في la poste، اللي خوه كان عنده كوشة ومن بعد باحه، دارهم راهم مقابلين بيبان مع بعضها. عرفتيها؟ الشيفور حبس لي نهبط هنا. وعليه واعطيني 50. علاه؟ ال ticket تاع الدخلة لعين الجنة تدخلي باطل. الله ينوب. ربي يسهل. عندك مدة ما جيتيش. ما شفيتيش عليهم. زاد الدم زاد الدعم ومحزم لالا السطوم، وزاد الدم زاد الدعم ومحزم لالا السطوم. ما ناكل ما انا وراني زحفان اليوم، زاد الدم زاد الدم ونسيت الطابع اليوم. سليمان سليمان. سليمان حكمك الطرش. لا يعني لا، حنطيح على وجهي. استغفر الله. اسمع، قول له ما يحرقهمش كيما موالف. انا راني خليت البراش فوق الطابونه. دخلي معك الحوايج ما. صح. سليمان، ما تنساش تجيب معاك السميد وربع بطاط yaourt و papier aluminium والخميره، وفوت المكتبة جيب القيس السعايه. سليمان، راك هز معاك السوارد. روحي روحي، ما تحيريش روحك، انا رايح عند ال boucherie نبيع فخذي ونجيب لكم كلش. روحي برك، روحي. سليمان، السكر، السكر. اخطيني على وجه ربي يا سيدي. إيه. الو الو، كازورك، سليمان سليمان، اه سليمان تاع عين الجنة. الو الو، تسمع فيا؟ ها ها، لا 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 لا، تاع عين الجنة، تاع عين الجنة. ها على جال ال dossier تاع بنتي باش دير عملية على رجلها. ها الو الو، راك تسمع فيا؟ ها ها. يا سي محمد، طفي علينا التراكتور تاعك يرحم والديك. بسم الله. واحدة، واش عمي المامون جيتو؟ مانيش عمك ومازال ما جيتش. روح طلق بالك في بلاصة بعيده، هيا روح. هات لي 5000. يا حميده، كي راني نشوفك الصباح قلبي راه يدور ويطلع لي السكر. روح بدل ساعة بلا باي. هات لي 4500 نعمر لك قرعه. تعمر لي قرعه ما نعمر لك بدون. يا وهذا الصباح خلينا نستفتحوا، عندي 3 ايام مازال ما بعتش ستيلو. هات لي 4000 واسمح بيناتنا. يا ولدتك ونسيتك، ماركة عندي في ال livret. هيا امشي امشي. اه bandit. والله ما كاين bandit قدك. هات معاك المفتاح يا سي موسى، خفيف برك. مغلوقه، ما كان لا خفيف لا ثقيل. جيب الماء نتاعك، ادخل خفيف وخرج نظيف. وسليمان ما رحتش ولا نوصل القهوه؟ وين نروح ودراهمي؟ يا تربيه. خيرك خالص. اسمع، ما تبداش دير لي 5 3 8 وتدخل لي شعبان في رمضان وجديد في القديم. بيناتنا 50 حبه تاع براج، سمانه وانت كل يوم تقول لي ولي غدوه ولي غدوه، وقيل راك حاطني خدام على اللم. يولي غدوه سليمان، خيرك شايف باللي الدعوة حابسه، وال chantier تاع الطريق هذاك حرام زادوا حبسوه، براني ما عاد يحفس لي العتبة تاع القهوه. ها واش ندير لك؟ تعرف واش معناتها حياتي الضنكه؟ وش هي؟ مانيش قاري كيما تاخي على بالك. انا نقول لك واش معناتها، مانيش متحرك من حتى تجيب لي دراهمي. شوية لها برك خويا، اسمح لي. يا خويا، ما لقيت وين تعلق حقي، الرحبه واسعه. يا خويا، راني خدام انايا. صاحبي، راك dérangé تني على بالك، خلينا نتقهوى، روح بعدنا يرحم والديك. اش كاين هذا صاحبي؟ اش كاين؟ ايه، الرحبه واسعة اخويا. ما على باليش. قلقك؟ شكون يقلقني؟ هذاك اللي راه يعلق في les affiches. علاش؟ Sûr. Ouais. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما تقوليش ما كان ال journal. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم، واش راكم رجال؟ صحيتوا صحيتوا رجاله. خير عليكم. صحيتوا رجاله. واش الحالة راهي مريقله؟ هم تهلي فيكم السي موسى ولا لا؟ لا كل شيء راهو مريقل، ما يخصنا والو. السي العطار جيب لنا الماء برك، راه غبنا التعمار. يا ولدي هذه سهلة، الماء برك. الحاصل قالها لكم العطار، عين الجنة تاعنا تولي جنة. صفق. بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله تولي جنة نتاع صح. وكما يقول الشعار نتاع الواسم نتاعنا، اليد الواحدة لا تصفق. هذه الساعة غير احنا اللي رانا نصفقوا. شوف هذا الاخر، انت نعرفك مليح، نعرفك مليح مليح، وعلى بالي شكون يبعثك. بعثك هنا باش تشوش لي على الواسم نتاعي هكذا. بصح يكون في علمك انت وسكان العين الجنة كامل باللي حنا رانا هنا ماشي باش نديروا يدينا في الجيب ولا باش نرقدوا. حنا هنا من اجل العمل والعمل والعمل العملة. قول لي انتهلا فيهم واعطيهم حبيبات قازوز، اعطيهم يشربوا القازوز، الماء يشربوا واش يحبوا. هاك اعطيه. هاك خلص على السي عطار، اشربوا القازوز، خلص على العطار. صفق. هيا بقاو على خير. يا عثمان هذه ساعتين وانا نفهم فيك ما تفهمش، ريقي نشوف. انا ما قلت لك والو، قلت لك علاه الناس كامل تجيب ال journal غير انت ما تجيبش. وزيد ما نلعبش les mots croisés. يا ال journal اللي نخدمه هاي بعتوه وقت ما بغى ويوصل وقت ما بغى، ومادام تلعب les mots croisés ها هو كتاب العاب عام ما كانش لي يهضر معاك. وشحال هذا؟ 20,000. اعطيني ب 15,000. 18 وما نقص لك دورو. صباح الخير الحاج. واش هذا؟ صباح الخير. واش هذا؟ الو خالتي سليمة. الو الو كي تسمعي فيا خالتي سليمة؟ انا الخير وليد دليله. الخير جارك خالتي سليمة. ايه خالتي سليمة عيطت لك برك parce que ما قدرتش نحكمها في التليفون. كي تعرفي هنا عين الجنة ما كانش بزاف ال réseau. عيطت لك برك باش تقولي لها باللي الخير ما عطلولو هنا في عين الجنة في les papiers وكاع. قولي لها غدوه ولا غير غدوه ولا بالك غير غدوه ني ندخل ان شاء الله. خويا ما شفتش هذا؟ شوف هذا وراح الرحبه منا؟ منا. صحيت صح. مالا نديه نجربو واذا عجبني راني نجي نخلصك فيه. قالوا لك هذا سروال تديه لل tailleur تنقص فيه وتزيد فيه كيما تبغي. ها اخرج عليا. اعطيني ب 10,000. اخرج عليا. شنو؟ هاي جاية هنا العين جنة تحوس عليا. قولي والله خالتي سليمة. ايه خلاص صح. انت هيا هنا، ايش قاعد دير هنايا؟ انا ما روحتش للدار. بالعقل دوك نفهمك يما، بالعقل دوك نفهمك. بعثتك تجيب اللقمة تاع جدك وجد جدك. جبتها يما بالعقل دوك نفهمك. تقعد هنا الشهر كامل. خالتي سليمة يما. شهر وانت تمسخر بيا. غدوه نجي، غدوه نجي. خير خير، هبط. بالعقل هبط. بالعقل يا ابني، بالعقل كي نفسك بالعقل يما. تخيل. بالعقل هبطيس دوك نفهمك يما بالعقل، كلمي روحك بالعقل دوك نفهمك. بالعقل هبط هبط هبط. خطيونا انتوما، خطيونا انتوما. خير والله والله والله. حطي سلاح نهضروا، حطي بالعقل نهضروا ونفهمك. وين جبتني؟ شوف حطي سلاحك كي بهدلتيني قدام. اي كي بهدلتيني انت، بهدلتيني. يا جبتني طرف الدنيا. واش درت فيا راس الهم؟